ايه الملل اللي انا فيه ده؟ مالك؟ بقول لك ايه، ما عندكيش حاجه اساعدك فيها ولا حاجه؟ انا شايفك النهارده تعبانه. يا حبيبي هتساعدني؟ اي حاجه يعني، بس حاجه يعني هتكون على القد. ما ام عمر مش هتحس بملل تاني. بص دي هتعمل ايه؟ المفحره فين؟ المفحره استنى زي ما انت، اوعى تتحرك. دي هتقطع بالسكينه كده وتمسك دي تقور بيها وتعملها لغايه ما تفضى خالص. تمام؟ هتخلص دول، بعد ما تخلص دول تقوم ايه؟ سيب بقى التليفون، انا هضيع لك بقى الملل بقى خالص. سيب التليفون بعد ما تخلص ده. وانا هقول لك كوسه يا وليه انت. ده مش هتحس بملل، واليوم هيطير كده، هو مش هتحس بيه. خش على البتنجان. طب وده هيتقور ازاي؟ ده انا ما اعرفش اقور الحاجات دي انا. انا قطعه ديت. ايه؟ انا قطعه دي هتعمل ايه؟ تمسك كده تعمل كده بص اهو، بس كده. ما هاتيك واحده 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 كوسه بتنجان راح الملل. ده الشغلانه القرف بتاعتك دي. ومفيش الا حاجه واحده جوه هتعملها وخلاص، ومفيش حاجه تاني. جيب لك كرنبايه. انا بقول لك حاجه اساعدك يعني، حاجه خفيفه كده. انت جايب انت لك انا اقور كرنب واقور كوسه. انت ملان، انا هضيع لك الملل. انت ملان، انا هضيع لك الملل. ده ايه هتضيعني الملل كده؟ ايوه امسكي يا ايوه. اختي، امسكي. استنى امسكي يا اختي، الله كرنباية يهديكي. واحده، ربنا يخلي لك عيالك ويخلي لك مراتك يا رب. هي كرنبايه واحده هتجيبها كرنبايه لك. ايه؟ انا اقول لك اساعدك، جايبه لك كوسه وبرنجان. طب الكرنبايه سهله، حته من هنا. مفيش عندك طماطميتين كده اعصرهم لك؟ بقى ولا فصين توم انضفهم لك؟ ايه بعد الكرنبايه. بعد الكرنبايه؟ اه. او مسيح لك الارضيه ولا حاجه انضفها معلش، لك؟ بعد الكرنبايه. بعد الكرنبايه اجيب لك كرنبايه واحده واحده. انت تصدقي بالله؟ امنت بالله. انا حاسس ان انا بقيت حمديه مش محمد. ده كانت شراطين ساعه ما قلت لك يعني هو انزل القهوه اريح دماغي. علينا يا اما. طول ما الراجل بيساعد مراته عمره في حياته ما يحس بالملل. ساعد مراته؟ عمرك في حياتك ما تحس بالملل. ملل؟ لا حرام عليكي. ودي ايه دي؟ عيني هنا يا اما، عيني هنا يا اما. ده كان الشرع مع لمبال ربنا. خد يا اختي خد. انت جايبه كرنب؟ انت جايبه لي كرنب كمان؟ والله العظيم انتوا بتشتغلوا علينا والله. والله انتوا بتشتغلوا. انا مش عايز اسند ضهري، حتى اللي كان عايز اسند ضهري. ايه؟ تبقى مرتاح في القعده. ارتاح؟ تبقى مرتاح في قعدتك. تعالى ولا اشيل الحاجه دي وليه؟ حرام عليكي. ربنا يخليك لينا يا رب. بتاعنا ما بتتنضفش. لا تخينه، لا تخينه مش عجباني. لا ايه؟ مش عجباني. ريح. انا هعمل ايه في الكرنب ده؟ ريح، مش عجباني. مش انا عجباني. هعمل ايه في الكرنب ده؟ ده تمسك الكرنبايه تقورها وتغلي الميه في الحله وتحطها بدماغها وبعدين تقلبها على رجليها وتشيل ورقه. ايوه ورقة محمود، ورقة. ايوه خد احسن محمود بن ده. امسك محمود بن استنى. محمود بن ده عليه. هضيع لك الملل يا اما والله. بلا ملل هضيع بلا بتاع. ده صحتك ده شرطين اللي يقول لمراته اعملي حاجه. شيل يا اختي يلا. السلام عليكم. ما انزل على القهوه واشرب حاجه.